السلام عليكم، مرحبا بكم في تونيكنولوجي. بما انه فهمنا لي تابلو، توا نجمو نفهمو شين دو كاركتير بالباهي. احنا قلنا تابلو يعوض متكون مثلا من دي زونتيي، متكون من دي ريال، ولكن اذا كان متكون من حروف، مجموعه من الحروف شنو تكون لي؟ تو سامبلومون تكون لي كلمه، فهذيك هي شين دو كاركتير. واضح؟ اذا كان عندك كلمه، جمله، نص الى اخره، فتحطه في شين دو كاركتير. الشين دو كاركتير على باز هو شنو هو؟ سي ان تابلو دو كاركتير. كيفاش تو نديكلاري اون شين دو كاركتير؟ نجي لهنا للفار، نعطي اسم، مثال نو، الاسم نتاعك انت، نحط من بعد دو بوان ونقول كلمه شين كيما هكا، تيب شين. واضح؟ توا بما انه الشين هي عباره على تابلو، فيلزمني نعطيها تاي ماكسيمال. باش نجي نحل براكت كيما هكا، الاسم يعني ما نتصورش يفوت 15 حرف، باش نكتب لهنا 15. واضح؟ انا تو ما نجمش نعطي اسم اكثر من 15 حرف. واضح؟ فالتاي ماكسيمال نتاعي هو 15. باهي، توا اذا كان نحب نعطي قيمه للنوع، فتو سامبلومون نجي نكتب اسم الفاريابل نوع كيما هكا ونافكتي ليها. يلزم لافيكتاسيون اللي نعطيها للنو تكون موجوده في دوبل كوت. فانا كي نقول له دوبل كوت معناها راني قلت له هذه شين دو كاركتير، ونكتب اي حاجه، مثلا نجم نكتب حسام. واضح؟ فحسام هو توا هو عباره على شين دو كاركتير بما انه ما بين دوبل كوت وحطيته في وسط الفاريابل نوع. طيب كيما شفنا عندنا دي فونكسيون بريديفيني بالنسبه للي زونتي وللريال، عندنا دي فونكسيون بريديفيني بالنسبه للشين دو كاركتير. فكما نشوفوا في الانكس لهنا عندي فونكسيون اسمها لونج بالنسبه للالغوريثم، تعطيني اللونغور نتاع الشين نتاعي. فديجا لهنا هو عطيك اكزامبل، اما الاكزامبل عطيهولك كالعاده في الباسكال. فانت تو سامبلومون تحط لونج، وفي وسط اللونج تحط اسم الشين نتاعك. اجا مثال نعطيك اكزامبل هنا. فلو كان نحب نعطي اللونغور نتاع الشين نتاعي اللي هي نو، تو سامبلومون نحط لونج كيما هكا، وفي وسط البارونتيز باش نحط نو. واضحه العمليه؟ طيب اجا نكملوا توا. عندي البوز تو سامبلومون تعطيك البوزيسيون نتاع الشين الاولانيه في وسط الشين الثاني. نشوفوا الاكزامبل في الباسكال. جيت قلت له اعطيني البوزيسيون نتاع الا في وسط كلمه بروغرامينج. الا وين موجوده؟ فتشوف عندك 1 2 3 4 5 6. فانا حرف الا البوزيشن تاعو السادس، فهذاك علاش لهنا عطاني بي تساوي 6. واضحه؟ فانا كيف نجم، مش بالضروره عندي حرف، نجم نعطي اكثر من حرف كيما جي ار ا. الجي ار ا وين موجوده؟ اجي احسب معايا بي 1 2 3 4، فموجوده في البوزيشن الرابعه، هذاك علاش طلع لي 4. توا انا جيت قلت له اير ماجيسكول، ونعرفوا اللي الباسكال سونسيبل. اش معنى سونسيبل؟ معناه اذا كان تعطيه اير ماجيسكول واير مينيسكول ما يفرق ما بيناتهم. فالاير ماجيسكول ماهيش هي الاير مينيسكول، فهذاك اسمه كيس سنسيتيف. واضح؟ فهو ما عندوش اير ماجيسكول، عنده كان اير مينيسكول، هذاك علاش عطاك صفر. فالبوزيسيون تعطيك بلاصه الشين الاولى في وسط الشين الثاني. بالنسبه للسوشين اش تعمل؟ هي عباره على كابي. الكابي اش تعمل؟ تاخو كوبي من الشين نتاعك. فانا اش عندي لهنا؟ عندي سي هاش بي البوزيسيون منين تحب تاخو، من انا بلاصه تحب تاخو، وقداش تحب تاخو من حرف. البي هي البوزيسيون منين باش تبدا تاخو، منين باش تعمل كوبي، والان هما عدد الحروف اللي تعملهم كوبي. مثال لهنا، جيت لهنا قلت كوبي اللي بدا هي سوشين من اللونجاج. دونك الشين اللي باش ناخذ منها كوبي شكون؟ لونجاج. باش ناخذ من البوزيسيون الرابعه 3 حروف. البوزيسيون الرابعه وين؟ ال ا ان جي. الجي هي البوزيسيون الرابعه. باش ناخذ 3 حروف، دونك باش ناخذ جي والا وجي. فتشوف اللي في الريزلتا سي هاش تساوي جي ا جي. فالسوشين اش تعمل؟ تاخذ كوبي من الشين هذيا. منين باش تاخذ كوبي؟ من البلاصه الرابعه، من البوزيسيون الرابعه. وقداش باش تاخذ من حرف؟ باش تاخذ 3. الكونكات توا، الكونكات تو سامبلومون باش تجمع لك
لي شين مع بعضهم تلصقهم لبعضهم. فالاكزامبل هنا عندي سي هاش 1 الشين الاولانيه فيها جانفي، الشين الثانيه شعمت له؟ قلت له اجمع لي كونكات، اجمع ال 14 اللي هي ما بين حاطها انا، هو حاطها لهنا في كوت واحده، ما بالنسبه للالغوريثم نحط دوبل كوت، ولكن هو تو جمع شين والثانيه والسي هاش 1 وجمع السلاش اللي زاد هي عباره على شين ولا 2011. فتشوف اللي سي هاش 2 ولا فيها ليشين الكل مجموعين مع بعضهم، فهي تجمع لا اكثر ولا اقل، تجمع لك ليشين مع بعضهم تردهم شين واحده. واضحه العمليه ولا؟ اما فما رومارك تريز امبورطونت لازمنا نقولها تو، احنا لهنا في وسط لي فونكسيون، وبما انهم دي فونكسيون دونك باش يرجعوا لنا حاجه، دونك بما انهم باش يرجعوا لنا حاجه يلزمني ديما فاريابل تاخذ الحاجه ديك. مثال في اللانكس انا عندي فاريابل اسمها ال جي، ال جي هذه خذات الفالور نتاع الروتور، دونك ال جي شنو يلزم يكون التيب نتاعها؟ يلزم يكون التيب نتاعها اونتي. واضح؟ تو ال بي البوزيسيون هي زاده فاريابل باش تاخذ البوزيسيون نتاع الشين هذه في وسط الشين هذه، فانت اذا كان باش تعمل ابيل للفونكسيون هذيا يلزمك تحطها في فاريابل تديكلاريها هذه بي وديكلاريها على اساس اونتي. واضح؟ بالنسبه للسوشين دونك الروتور نتاعك شنو؟ بما انه شين دونك يلزمك تديكلاري فاريابل التيب نتاعها شين دو كاركتير، كيف الكونكات يلزمك تديكلاري لا فاريابل التيب نتاعها شين دو كاركتير. دونك اللون كما قلنا هي فانكشن، دونك عندها روتور، دونك انا لازمني نديكلاري فاريابل مثال ال ونافكتي لها الروتور نتاع اللونج، ويلزمني بالطبيعه نديكلاري ال على اساس اونتي. تو بالنسبه للبروسيدور اللي نجم نستعملهم من غير ما نديكلاري لهم فاريابل، اول حاجه اللي هي افاسي باش نفسخ من الشين دو كاركتير، باش نفسخ انا الشين سي هاش منين باش نبدا نفسخ من البوزيسيون بي وقداش من كاركتير ان كاركتير. واضح؟ فلو كان جي مثال الاكزامبل هذا عندي اسكلاف، فاش قلت له انا فسخ لي من البوزيسيون الاولانيه 3 حروف. واضح؟ فجي هو فسخ الاو والاس والسي 3 حروف هذوما الاولى، فاش خلالي لاف. توا عندنا انسيري، الانسيري اش تعمل؟ تنسيري تحط معناها الشين الاولانيه في وسط الشين الثانيه في البوزيسيون بي اللي انت تحطها. مثال انت عندك الشين الاولانيه اللي هي دي ا، الشين الثانيه فيها دي اي سي، اش قلت له حط لي الشين الاولانيه سي هاش ا اللي هي دي ا في وسط الشين الثانيه في البوزيسيون الثالثه، فانا لهنا دي اي سي عندها بوزيسيون 2 3، فاش نجي للثالثه نحط فيها دي ا، فاش تولي عندي دي اي دي ا سي. علاش؟ على خاطر انا الشين الاولى باش نحطها في البوزيسيون الثالثه، فهذاك علاش قال لك سي هاش 2 دوفيان دي اي دي ا سي. واضح؟ فجي حط الدي ا في البوزيسيون الثالثه. بالنسبه للكونفش فتو سامبلومون تاخو اونتي، تاخو عدد نيميريك مش بالضروره اونتي معناها ريال الى اخره، فالمفيد تاخو عدد وترجحوا لك شين دو كاركتير. واضح؟ فانا لو كان في الكونفنش كي لهنا اعطيتها 2012 اللي هو عدد ترده لك شين دو كاركتير ما بين دوبل كوت. واضحه العمليه؟ استعمالات حلوين ياسر، ما تقول شنو واش نعمل به انا عدد الرد وشيء اللي تعمل به برشا حاجات. دونك ان شاء الله في ليزيكزارسيس القدام تنشوفوا الاستعمال نتاع الكونفش. الفالور عكس الكونفش تاخو شين وتردوا نيميريك، تردوا عدد. واضح؟ فلكن تشوف عندك ايرور، فالمشكله انه كي تهز اونتي ولا عدد مهما كان الشين ما يصير لك حتى اشكال، فديريكتومون تحطه ما بين دوبل كوت. ولكن تصور انا نعطيك توا شين دو كاركتير كيما هكا فيها هاش، هي الهاش شنو باش ترد الهاش هذيك. واضح؟ فاش تصير عندك اشكال فالان ديجا باش تطلع لك صفر والايرور يطلع لك 3. واضح؟ فالايرور تستعمله وقت اللي عندك مشكله في الكونفرسيون، وقت اللي ما تنجمش تكونفرتي. فانت في الكال الاولانيه كما نشوفوا في الاكزامبل كونفرتيت 1967، فهذا ديجا عدد فيخرج لك 1967 والايرور صفر. واضح؟ ولكن فما تيب اخر نتاع روتور انه انا مثلا نحب نكونفرتي 5.26 هكا ولا
ولكن 5.26 هذه نحطها في اونتي، يعني الان هذه باش تكون اونتي، يعني نحب نحط ريال في وسط اونتي فيخرج لك ايرور. فالايرور يا اما يكون عندك لاتر في وسط الشين ولا سامبول وتحب تردو انت عدد فيخرج لك مشكل، والا انت يوضع عندك مثلا ريال كيما هكا وتحب تحطه في الان اللي هي اونتي. هذا كل شيء بالنسبه لليشن. نتقابلوا في فيديوهات جايين والسلام عليكم.